الحكومة والبرلمان لحقوق الإنسان ولا ثقة في النظام الحكومة والبرلمان الميثاق الوطني لحقوق الإنسان الحكومة والبرلمان الميثاق الوطني لحقوق الإنسان لا ثقة في النظام الحكومة والبرلمان الميثاق الوطني لحقوق الإنسان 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 طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال طلبة معطلين تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين فلاحين وعمال تحيدوا في النضال تطلق عراس المال طلبة معطلين
والاحتجاج عندهم حرام، والاحتجاج عندهم حرام. انتهاكات العثماني، انتهاكات العثماني لحقوق الانسان، ولحقوق الانسان. الاقتطاع بالمجان، والاقتطاع بالمجان. والتصريحات في كل مكان، والتصريحات في كل مكان. انتهاكات الحكومة، انتهاكات الحكومة لحقوق الانسان، لحقوق الانسان. اقتطاعات بالمجان، اقتطاعات بالمجان. والتصريحات في كل مكان، والتصريحات في كل مكان. انتهاكات الحكومة لحقوق الإنسان، تصريحات في كل مكان، تقاعد في خبر كان. وغير قطاع وزيد قطاع، غير قطاع وزيد قطاع، لتكسير الصمت والاستجابة لنداء النقابة الوطنية للتعليم كداش، والاحتجاج على التعامل اللامسؤول مع مطالب الشغيلة التعليمية وعموم الأجراء، والتنديد بمسلسل الهجوم على المرفق والمدرسة العمومية. تحية نضالية لكل المناضلين الكونفدراليين في مختلف الأجهزة التنظيمية. كل تقدير لرجال ونساء التعليم بالإقليم خاصة الذين نعتز بمجهوداتهم وتفانيهم في تربية أبناء الشعب رغم الظروف الصعبة جدا التي يشتغلون فيها،
وإهمال أوصياء القطاع لمطالبهم الاجتماعية، وأولها حق الاستقرار الاجتماعي والمهني والنفسي. تحية خاصة لكل أب وولي غيور على مستقبل المدرسة العمومية. إخواني أخواتي، يلقي علينا الأخ محمد خلفاوي رسالة النقابة الوطنية للتعليم موجهة إلى الآباء بخصوص هذه المحطة النضالية التي تعتبر أول محطة في إطار برنامج نضالي اصدرته النقابة الوطنية للتعليم الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. تحية نضالية لإخواننا في قطاع الجماعات المحلية أيضا الذين انضموا إلى معركة الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. بالوحدة والتضامن اللي بغيناه يكون يكون، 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 بالوحدة والتضامن. ويا أستاذ ويا حفيظ لازلنا على الطريق، ويا أستاذ ويا حفيظ لازلنا على الطريق، ويا أستاذ ويا رفيق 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 لازلنا على الطريق، يا أستاذ ويا رفيق. تحية لكل من استجابوا لدعوة الكونفدرالية لحضور هذا العرس النضالي الكونفدرالي، كل من موقعي القطاعات المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. سأتلو عليكم البلاغ الذي أصدره المكتب الوطني وموجه أساسا إلى الأمهات والآباء. السيدات والسادة، أمهات وأباء وأولياء التلميذات والتلاميذ، تخوض النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل إضرابا وطنيا إنذاريا يوم الأربعاء 14 فبراير 2018، وذلك دفاعا عن المدرسة العمومية وعن حق بنات وأبناء المغاربة في تعليم عمومي جيد ومجاني للجميع، وأمام إصرار الدولة على التفكيك الممنهج للتعليم العمومي من خلال مشروع القانون الإطار الذي يرسم ضرب المجانية، وذلك بفرض أداء الرسوم على الأسر بما يزيد من إثقال كاهل فئات عريضة من المواطنات والمواطنين، وبعمق الفوارق الاجتماعية، وبضرب مبدأ تكافؤ بدء المساواة وتكافؤ الفرص، ويزيد من تفاقم أزمة النظام التعليمي، وهو إعلان رسمي عن نهاية ما تبقى من المجانية، وتأكيد على ما سبق وصرح به رئيس الحكومة السابق بأن الوقت قد حان لترفع الدولة يدها عن التعليم والصحة، وتجسيد لاختيارات استراتيجية تهدف إلى التخلص النهائي من كل الخدمات العمومية وتفويتها للقطاع الخاص. فإن النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل، وهي تخوض هذه المعركة النضالية، تعتبر أن القضية التعليم قضية مجتمعية لا تهم فقط نساء ورجال التعليم، بل تقتضي تعبئة واسعة لكل فئات الشعب المغربي وتعبيراته المدنية والسياسية لمواجهة كل المخططات الرامية إلى الإجهاز عن المدرسة العمومية ولفرض تحمل الدولة كامل مسؤوليتها في ضمان ولوج كافة بنات وأبناء الشعب المغربي لتعليم عمومي مجاني وجيد للجميع. إن النقابة الوطنية للتعليم ومن موقع مسؤوليتها التاريخية في الدفاع عن المدرسة العمومية تدعو كافة الأمهات والآباء وأولياء التلاميذ إلى دعم ومساندة هذه المعركة النضالية وتفهم دواعيها الموضوعية، كما تدعو نساء ورجال التعليم إلى تعويض الحصص الدراسية يوم الإضراب في وقت لاحق، تعبيرا عن المسؤولية التربوية وقيام المواطنة والالتزام الأخلاقي بأداء الرسالة التربوية النبيلة. وتحية نضالية لكل الأطباء.
سجل يا تاريخ سيدي تناضل سجل يا تاريخ الحكومة تناور سجل يا تاريخ سيدي تناضل سجل يا تاريخ الحكومة تناور سجل يا تاريخ سيدي تناضل سجل يا تاريخ الحكومة تناور سجل يا تاريخ سيدي تناضل سجل يا تاريخ الحكومة تناور سجل يا تاريخ كلمات المكتب الوطني للنقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. أيها الإخوة، أيتها الأخوات، باسم النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل نحييكم تحية نضالية خاصة ونعتز بتجاوبكم مع القرار النضالي للنقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل الذي يعد محطة من البرنامج النضالي الذي اصدره المجلس الوطني المجتمع يوم 7 أكتوبر 2017. ونؤكد لكم أن النقابة الوطنية للتعليم ستظل وفية وملتزمة بالنضال للدفاع عن المصالح المادية والاجتماعية والمهنية للشغيلة التعليمية بمختلف فئاتها. إخواني أخواتي، لا خيار للشغيلة التعليمية غير النضال، ولا خيار لها إلا التكتل والتضامن لتشكيل قوة مناضلة مكافحة لتحقيق مطالبها العادلة والمشروعة ولرفع كل أنواع الحيف الذي يمارس ضدها وضد كل أنواع التبخيس الذي تتعرض له أشرف مهنة في التاريخ ألا وهي مهنة التربية والتعليم. لا خيار لنساء ورجال التعليم غير مواصلة النضال لمواجهة النزيف. مكاسب ستعود بالنضال والصمود، مكاسب ستعود بالنضال والصمود، الحقوق ستعود بالنضال والصمود، مكاسب ستعود بالنضال والصمود، مكاسب ستعود بالنضال والصمود. لا خيار لنساء ورجال التعليم غير مواصلة النضال لمواجهة النزيف ولمواجهة التعاون الحكومي اللامسؤول مع مطلب الإصلاح ومع الاستجابة للمطالب الاجتماعية والمادية لنساء ورجال التعليم. إن النقابة الوطنية للتعليم المنضوية تحت لواء الكونفدرالية الديمقراطية للشغل من خلال هذه المحطة النضالية التي تعد امتدادا للمحطة النضالية السابقة، مسيرة الجهوية في 18 دجنبر 2016، مسيرة 23 أبريل 2017 بالرباط، وقفات في المؤسسات التعليمية ثم أمام المديريات الإقليمية في 7 نوفمبر 2017 تؤكد أنها تتحمل كامل المسؤولية الملقاة على عاتقها، غير أن هذه المسؤولية المعبر عنها اليوم في هذه المحطة النضالية هي مسؤولية فردية وجماعية للشغيلة التعليمية من أجل المواجهة الجماعية الواعية لواقع مرفوض لوضع التعليمي يعيش على إيقاع الأزمة المركبة والبنيوية. إن الدول التي تحترم نفسها وتسعى إلى تقدم وتطور بلدانها تقدس المهنة وترفع من شأن منظومة التربية والتعليم باعتبارها الرافعة المركزية والحاسمة في التنمية الشاملة المأمولة. والأخطر من هذا وذاك هو غياب الإرادة السياسية الحقيقية لإصلاح النظام التعليمي بالمغرب ليعيش أبناء الشعب المغربي حالة من ضياع في أقصى صوره. والهدر المدرسي الذي يصل إلى 400,000 تلميذ سنويا هو خير دليل التعليم والتربية لا تعليم والتربية، لا تطور لا تنمية، لا تطور لا تنمية، ومن التعليم والتربية من التعليم والتربية، لا تطور لا تنمية، لا تطور لا تنمية. غياب الإرادة السياسية الحقيقية لإصلاح النظام التعليمي بالمغرب ليعيش أبناء الشعب المغربي حالة من ضياع
في أقصى صوره، والهدر المدرسي الذي يصل إلى 400 ألف تلميذ سنويا هو خير دليل على هذا الضياع. لنتعبأ جميعا من أجل مواجهة الهجوم على المكتسبات الاجتماعية والمادية، وفي مقدمتها التقاعد. التنديد بعدم التزام الحكومة بتنفيذ ما تبقى من اتفاق 26 أبريل 2011، خاصة إحداث الدرجة الجديدة تعويض العاملين بالعالم القروي. التنديد بتغييب الحوار الاجتماعي والقطاعي لمعالجة كافة مشاكل الفئات التعليمية التي ظلت مطروحة ومعلقة لسنوات مضت. ضحايا النظامين الأساسيين، الإدارة التربوية، التوجيه والتخطيط التربوي، المبرزون، المساعدون الإداريون والمساعدون التقنيون، المراقبة التربوية، الملحقون التربويون وملحقو الإدارة والاقتصاد، الدكاترة، حاملو الشهادات العليا، المكلفون خارج سلكهم الأصلي، أساتذة السلم التاسع، المتصرفون، الممولون، العرضيون. ونعتذر إن لم نذكر فئة من بين الفئات التعليمية. نناضل أيضا ونتعبأ أيضا جميعا من أجل حوار مسؤول حول الملف المطلبي لتحسين الدخل لكافة العاملين بالقطاع، من أجل التأكيد على مجانية التعليم بغاية تعميم التندرسي لكافة أبناء الشعب المغربي، التأكيد على وضعية الأساتذة المتعاقدين من خلال ضمان حقوقهم كاملة في إطار النظام الأساسي لموظفي وزارة التربية الوطنية، رفع كل أنواع التسلط الإداري على المتعاقدين الذين تقتضي أو المتعاقدين الذين نحثهم على الانخراط القوي في العمل النقابي لطرح مطالبهم وتأمين مستقبلهم ومواجهة ما يمارس ضدهم من تضييق. وفي هذا السياق نستحضر ما تعرضوا له في زاكورا وبولمان وغيرها من المناطق. إخواني أخواتي، إن الآتي استقبالا من خلال مؤشرات الحاضر سيكون أصعب، ويتطلب تقوية الذات والالتفاف حول النقابة لمواجهته بوعي ومسؤولية، لأن النقابة لا زالت لها أدوار ومهام وستظل كذلك ما دام الظلم الاجتماعي والحيف الاقتصادي والثقافي يطال العاملين بالقطاع. فلا مجال للتشكيك في العمل النقابي وفي الحركة النقابية، لأن إضعافها إضعاف لتنظيمات المجتمع المدني، وهو في جوهره إضعاف للدولة. إخواني أخواتي، موعدنا يوم 20 فبراير 2018 للحضور القوي والمكثف في الاعتصام الذي قررته الكونفدرالية الديمقراطية للشغل أمام البرلمان بالرباط، ابتداء من الساعة 9:30 صباحا، لنعبر بشكل جماعي عن رفضنا للسياسات المنتهجة ضد الطبقة العاملة وعموم الأجراء، ومن أجل الاحتجاج الجماعي والمطالبة الجماعية. حكومة 20 درهم، حكومة 20 درهم، والشعب عايش في الهم، والشعب عايش في الهم، حكومة 20 درهم، والشعب عايش في الهم، حكومة 20 درهم، وبنادم عايش في الهم، حكومة 20 درهم. يوم 20 فبراير لنعبر بشكل جماعي عن رفضنا للسياسات المنتهجة ضد الطبقة العاملة وعموم الأجراء، ومن أجل الاحتجاج الجماعي والمطالبة الجماعية بفتح حوار جدي يفضي إلى نتائج والتزامات. التنديد أيضا بالمضايقات التي يتعرض لها المناضلون الكونفدراليون في كل مكان. بالنسبة للوضع التعليمي بإقليم سنغير فهو لا يختلف عن السياق الوطني. مدير إقليمي تكلف بمسؤولية وهمه عدم الإنصات للنقابات التعليمية، همه
ثابت غير أشبه ما تكون بملحقة لوزارة الداخلية. النجاح في المهام ليس في الوقوف خلف الهاتف وانتظار التعليمات ثم الخروج في زيارات تنسيقية كما قلت واستنطاق الأطفال والمرة بل النجاح الحقيقي يكون في خدمة رجال ونساء التربية وفي تهيئ الظروف المناسبة لاشتغالهم وتقدير مجهوداتهم. إخواني أخواتي، لا يفوتنا أن نتضامن مع رفيقنا الأستاذ حكيم حلاوة وما تعرض له من هجوم شنيع بوردزات وتهديدات أيضا في حقه بالتطبيق. هو الآن لا يزال في المستشفى، نتمنى له الشفاء العاجل. دمتم خدماء للنضال أوفياء. يا صمود الصدق هي النضال المستمر، هي صمود الصدق، هي النضال المستمر، هي صمود الصدق، هي النضال المستمر، هي صمود الصدق، هي النضال المستمر. النضال المستمر كنا ولا زلنا على درب النضال المستمر كنا ولا زلنا على درب النضال المستمر كنا ولا زلنا على درب النضال المستمر. نحن وإن طال الزمان لابد يوما ننتصر سننتصر. سننتصر نحن وإن طال الزمن لابد يوما ننتصر. نحن وإن طال الزمن لابد يوما ننتصر. القيود الظالمة لابد يوما تنكسر ستنكسر. القيود الظالمة لابد